السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي، أخباركم إيه؟ أنا دكتورة حسناء من قناتكم الطبية حسناء سليمان. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع اليورينري تراكت انفكشن أو التهاب مجرى البول. في ناس كتير جدا بتشتكي من الموضوع وفي ناس بيتكرر عليها الموضوع. النهاردة احنا عاوزين نعرف ايه اسبابه، بس قبل ما ابدأ ايه اسبابه هعرفكم الاول يعني ايه مجرى البول. مجرى البول ده بيبدأ عندنا من الكلى، بينزل منها الحالب يدخل المثانة وبعد كده يطلع مجرى البول لبره، وده اللي بيطلع منه البول. ايه اللي بيحصل؟ احنا عندنا نوعين من التهابات البول، يا اما يحصل upper اللي هو فوق او lower اللي هو تحت. الابر يورين تراكت انفكشن ده بيحصل يا اما في الكلى يا اما في الحالب، او اللور اللي هو تحت اللي بيحصل في المثانه او المجرى البول الخارجي. طيب انا عاوز اعرف ايه يعني ايه هو التهاب البول ده؟ انفكشن، التهاب او صديد او بكتيريا بتيجي في البول لسبب معين اسمها اشريشيا كولاي. البكتيريا دي اسمها اشريشيا كولاي. طبعا معظم او مثلا 80 ل 90% بيبقى بكتيريا، وبعد في اسباب تانية بتبقى فيروس او فنجس اللي هو الطفيليات، لكن اكتر واشهر سبب هو البكتيريا. طيب ايه اللي بيحصل؟ ليه في عيانين معرضين ان يحصل لهم دايما التهاب في البول، وفي عيانين معرضين ان دايما التهاب البول يتكرر عليهم؟ اول حاجه الناس اللي عندهم سكر، الناس اللي عندها الحوامل بيبقوا عرضه جدا، والسكر بيقلل جدا المناعه هو والحمل، فبيحصل التهاب بول متكرر. الناس اللي بتلبس ملابس داخليه مش قطنيه ده بيسبب التهاب في مجرى البول شديد. الناس اللي بتشرب قهوه وكحوليات كتيره، الناس اللي عندها عدم نظافه شخصيه، الناس اللي بتستخدم منظفات للمنطقه دي، منظفات فيها روايح، ده كله بيعمل لنا زياده في ان انت يبقى عندك قابلية اللي يحصل لك التهاب في البول. طيب في حاجة معروفة ان الست دايما التهاب البول عندها اكتر من الراجل. ليه؟ طبعا الست مسكينة، الحاجات كلها عندها اكتر من الراجل، وعد لكم تاني زي ما قلت في الفيديو اللي فات رفقا بالقوارير. طبعا الست مجرى البول عندها قصير، فعشان كده العدوى بتبقى اكتر ليها غير الراجل. طيب انا عشان اتفادى ان يحصل لي التهاب في مجرى البول اعمل ايه؟ اتفادى الحاجات اللي انا قلت انها بتزود التهاب مجرى البول، زي مثلا اللي ما بيلبسوش ملابس قطنيه يلبسوا ملابس قطنيه، ما سيبش نفسي محصور في الحمام واقعد فتره كبيره وفي الاخر اروح الحمام، ده بيسبب زياده في التهابات البول. ما اشربش قهوه كتير، ولا الناس طبعا اللي بتشرب كحوليات، ده كله ممنوع. ننظف ملابسنا الداخليه ونلبس قطنيات دايما، لازم يكون في نظافه شخصيه في المنطقه دي دايما، عشان ده بيسبب زيادة في التهاب مجرى البول. طيب ايه الاعراض اللي بتحصل وساعتها اقدر اقول ان انا عندي التهاب في مجرى البول؟ اول حاجة burning micturition. يعني ايه؟ يعني بيحصل حرقان في البول، ودي اكتر شكوى بيجي بيها العيان بتاع التهاب مجرى البول. يقول لي يا دكتور عندي حرارة في البول، انا مش قادرة اتبول، باجي اتبول حرارة فظيعة. العيان ده الله يكون في عونه، الحرارة دي احساس صعب جدا، وده اول عرض من اعراض التهاب البول. تاني حاجة ايرجنسي. يعني ايه ايرجنسي؟ يعني العيان ما بيقدرش يمسك نفسه، بالذات الناس الكبيره في السن يكون عندهم التهاب في البول، بيبقى محصور في البول، على ما بيروح الحمام بيكون حصل دريبلينج، يعني نزل شويه بول ما قدرش يمسك نفسه. او فريكونسي. يعني ايه فريكونسي؟ يعني العيان بتاع التهاب البول ده كل شويه رايح على الحمام، كل شويه يحس انه محصور في البول ويروح الحمام وينزل نقط بسيطه ويحس بعدم ارضاء، يعني ما قدرش، ما هوش عمل بول، حس ان هو لسه ممتلئ، ويجي يعمل مش عارف ينزل نقط بس، يطلع من الحمام ويرجع تاني يروح الحمام. دي اسمها فريكونسي، كل شويه بيدخل الحمام. العيان بتاع مجرى البول ده، بتاع التهاب مجرى البول ده، ممكن يحصل له حراره شديده لان ده بيبقى صديد. فساعات في عيانين بيجولنا بس بحراره، زي الاطفال مثلا بيبقى حرارته عاليه، واجي اعمل له تحليل بول الاقي عنده التهاب في مجرى البول. ممكن يجي بنوزيا وفوميتنج. يعني ايه؟ يعني غثيان وترجيع من قوه وشده التهاب البول اللي عنده. ممكن يجي العيان ده بايه تاني؟ الم طبعا في اسفل البطن شديد من الصديد اللي عنده. دي كلها اعراض لالتهاب مجرى البول. طيب انا عشان ايه هي
التحاليل اللي ممكن اعملها للعيان اللي عنده التهاب في مجرى البول. اول حاجه انا جالي عيان فلان مثلا في العياده بيشتكي من حرقان في البول، الم في الكلى، اي حاجه، ببدا اعمل له اول حاجه تحليل بول، بنلاقي مثلا صديد. العيان ده بيحتاج ياخد مضاد حيوي، الا لو نسبه الصديد دي اكتر من 100 ببدا اعمل له مزرعه بول، ودي بتقعد 3 ايام، والمزرعه دي بتحدد لي ايه نوع المضاد الحيوي بالظبط اللي هو هيقدر يموت لي البكتيريا دي كلها. طيب لو انا جالي عيان بيجي له التهاب بول متكرر، يعني كل شهر مثلا يجي حرقان في البول وتعب في البول، ونعمل له تحليل نلاقي عنده صديد في البول، ايه المشكله عنده؟ العيان ده لازم يتعمل له حاجات اكتر، زي مثلا اشعه صوتيه، اشعه مقطعيه، ساعات بيحتاج لمنظار عشان نشوف ايه مشكله التهاب البول اللي عنده دي. هو ده تحليل موضوع التهاب البول ببساطه جدا. يا رب اكون فدتكم النهارده. ما تنسوش اشتراك لو مش مشتركين، لايك لو مشتركين، اول ما تشوفوا الفيديو ده دوسوا على اللايك على طول، وطبعا اعملوا شير عشان كل الناس تستفيد. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.